جدع 14 شهر من خيرات القنيطرة. السلام عليكم ورحمة الله متتبعين قناة عبد الفتاح بوبكري، تحياتي لكم أينما كنتم. جينا لكم من خيرات القنيطرة بهذا الجدع هذا الإخوان، عنده 14 شهر اللهم بارك. بالنسبة للوريقات ما عندوش الإخوان، والجدع ها انتم كتشوفوا فيه تبارك الله. اللي بغاة يتواصل على الرقم بسي عبد العالي والله يسخر الجميع. المهم ها انتم جدع مع الطبيعة ربيعة. تحياتي لكم جميعا وشكرا لكم على التفاعل، وربي يحفظكم ويسر لكم الامور. بالنسبة للثمن الاخوان ما قال ليش الثمن ديالو، واللي بغاة يتواصل مع السي عبد العالي راه ما يخسر ليش، وهو جدع انتم كتشوفوه والله يسخر الجميع. واللي بغى يبيع شي حاجة الاخوان مرحبا، على الراس والعين. النمرة ديالي 06 30 38 34 10. وكما كنقولها ونعاودها بالنسبة للناس اللي كتسولني على النمرة ديالي في الاخر في الكومونتيرات، ها النمرة قلتها لكم، وإلا بغيتو نبقى نكتبها لكم ونحطها لكم في الشاشة مع النمرة ديال البائع على الراس والعين الاخوان. المهم القناة قناة ديالكم، والناس اللي قالت لي على الموسيقى الاخوان كنعتذر منكم، ما رديتش البال او لا شفتها وخليتها تدوز هكاك. يلا الاخوان تحياتي لكم واستودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.